اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا جوج فقرات اللي هما مهمين بزاف بالنسبه للاعداد. ماشي غير الاعداد العشريه، ماشي لي نومبر ديسيمو، ماشي غير لي نومبر غولاتيف، ولكن لجميع الاعداد اللي هما اولا جداء ديال العددين، ثانيا الاشاره ديال الجداء. اذا هادو فقرتين غادي نشوفوهم ان شاء الله في الدرس ديال اليوم. اذا حاولوا انكم تتبعوا السلسله ديال شرح الدروس. اذا نمشيو للشرح ديال الدرس، ولكن بعد فاصل ديال قناه سكويلاتو. إذا عدنا لكم أصدقائي وننتقلوا للفقرة رقم أولى اللي هي جداء عددين. إذا كما كتلاحظوا الملتيبليكاسيون أسيستي اللي هو الجداء. هنايا عندنا جوج ديال الأعداد. كنلاحظ بأن الإكزومبل الأول عندي العدد الأول اللي هو بوزيتيف مضروب في العدد الثاني اللي هو نيجاتيف. إذا هنا إن شاء الله غادي نحاولوا أننا نعرفوا الملتيبليكاسيون ديال الأعداد. إذا في هذا لوكا سو دو نومبر سون دو سين كونترير. إذا كنلاحظ بأن عندهم إشارة مالها مختلفة. هذا عنده زائد وهذا عنده ناقص. إذا لو برودوي يعني الجداء ديالهم يعني الخارج هو لو برودوي دو نومبر دو سين كونترير اي نيجاتيف. إذا في هذه الحالة هذه الجداء ديالهم كيكون ياش نيجاتيف، يعني كيحمل واحد الإشارة اللي هي ناقص. دونك غنقولو بلوس 4 فوا موان 8 اي نيجاتيف. مزيان. البلوكا الثاني لا ديستونس ا زيرو دو برودوي يعني المسافة من الصفر ديال هاد الجداء دو نومبر اي ايغال او برودوي دي ديستونس ا زيرو دو سيل دو نومبر. يعني اشنو كيساوي المجموع المسافة من الصفر ديال الجداء ديال العددين كتساوي لينا الجداء ديال المسافة ديال العددين من الصفر ديال هاد العددين. اذا مثال دونك لا ديستونس ا زيرو هي بلس 4 فوا موان 4 هي 8 فوا 4. يعني كنضربو لقينا بان لو برودوي نيجاتيف، لقينا بان الجداء ديالنا هو سالب. اذا باش نحسبوا الجداء كنديرو هو الجداء ديالاش ديال المسافات من الصفر اللي هو 4 في 8. يعني بلغه اخرى يعني فاش يكون عندي الجداء اول حاجه كنبدا بها هي الاشارات. اذا كنبدا بالاشارات هما الاولين، من بعد عاد كنبدا بالجداء ديال العددين. هادشي اللي درنا هنا. اذا في الاول كنبدا بلو سين هو الاول، من بعد كنبدا بلو برودوي لي ديستونس ا زيرو. مفهوم؟ مزيان. اذا لا كونكلوزيون ديالنا بلس 4 فوا موان 8 كتعطيني موان 32. علاش الموان؟ حيت قلنا بانها نيجاتيف والبرودوي ديال لي ديستونس ا زيرو عطاني 32. برافو، الله يعطيكم بصح. دابا غنمشيو للاكزومبل الثاني. الاكزومبل الثاني عندنا موان 5 فوا موان 5. اشنو كنلاحظوا؟ ان العددين بجوجهم دي نيجاتيف. اذا عندهم لو سين مالو موان. Ces deux nombres sont de même signe اللي هي الموان. Donc le produit de ce deux nombres le produit de deux nombres de même signe est positif. يعني الحالة اللي كيكون عندي الجداء ديال العددين وعندهم نفس الإشارة، في هذه الحالة اش كنقول بأن لو برودوي يعني الخارج كيكون موجب. حسن جدا. علاش؟ لأن عندنا لو برودوي قلنا بأنه بوزيتيف. إذا لا ديستونس ا زيرو ديال لي دو برودوي اي ايغال لو برودوي دو ديستونس ا زيرو ديال لي دو نومبر. يعني الجداء الخارج كيساوي هو 5 مثلا، المسافة 5 و 7 كتعطيني 35. بما أن كونكليو دابا غادي نكونكليو بأن موان 5 فوا موان 7 كتعطيني 35. علاش؟ قلنا بأنها بوزيتيف وقلنا بأن الجداء ديالهم 35. تري بيان. اذا غادي نجيو الى كان عندنا ليكسبوزون دو. قلنا الاو كاري شنو معنيه هاد الكتابه؟ اذا ناقص 8 الكل اس 2 كتعني انها كتساوي لنا هي ناقص 8 فوا ناقص 8. اذا هنا عندي دو نومبر سون دو ميم سين عندهم الموان، دونك لو برودوي غادي يخرج ليا بوزيتيف. لو برودوي دو نومبر ميم سين سيرا بوزيتيف. ولي ديستونس ا زيرو كيف العاده اللي هو 8 فوا 8 اللي كيعطيني شحال؟ 64. ديما اول حاجه كنشوف ديما لو سين، ثانيا عاد كندير ديستونس ا زيرو وكنحسب. اذا ان كونكلو بان موان 8 او كاري كتساوي لينا 64. تري بيان.
دابا هنايا on retiendra que le carré d'un nombre relatif, qu'il soit positif ou négatif, il est toujours positif. يعني هنا كنختصروا كناخذوا بان دائما المربع ديال شي عدد نسبي دائما كيكون موجب، ما عمره يكون سالب. اذا هذه هي لا غومارك اللي خدينا فهم. وهنا غادي نديرو درنا واحد المثلث وقلنا فيت اتونسيون. Faites attention. Lorsque les écritures sont simplifiées, le signe plus n'est pas forcément apparent. هادشي قلناه في الفقرة الأولى ديال les écritures simplifiées. قلنا لو نومبر اللي كيكون عنده البلوس في les écritures simplifiées ما كاينش علاش نكتبو لو بلوس. يعني مثال 3 fois moins 2 égale à moins 2 fois 3 لأن عندنا الضرب تبادلي. désignant des produits de nombre de signes contraires. إلا كانوا عندنا الإشارات ديال الأعداد مختلفة هذا ما كيحتمليش على أن راه هذا كيبقى موجب والآخر كيبقى سالب. يمكن لي ديك الإشارة نبدلها من برودوي، يعني من فاكتور الفاكتور في لو برودوي، ما عنديش مشكل. إذا الفقرة الأولى ديال لا ملتيبليكاسيون اسيستي ساليناها، غادي ندوزو الفقرة الثانية. إذا غندوزو الإشارة ديال الجداء. هي بغيتكم غير تركزوا معايا مزيان. الاشاره الجداء راه غادي نديرو درس اللي هو صغير بزاف ولكن عنده اهميه كبيره بزاف. اذا باش نمشيو نشوفوا لو كور، ما تنساش انك دير لي اول ابوني. الا كنت انا كنتفيد من الفيديوهات وكتستافد من الفيديوهات ديالي، انا خسر عليا غير لايك كتشجعني. اذا ما نطولش عليك، نمشي للشرح ديال اشاره الجداء. إذا عندنا هنايا إشارة الجداء يعني سين دو برودوي أو دو كوسيون. إذا إما يكون الجداء إما يكون ياش الخارج أو القسمة. في هذه الحالة دون دي كا، إذا عندنا بغينا نكالكوليو هاد لو برودوي أو هاد لو برودوي، بغينا نحسبو هاد البرودوي أو لا نحسبو هاد لو برودوي. إذا بغينا نشوفو الإشارة ديالو. Il suffit de compter le nombre de signes présent dans le calcul pour déterminer le signe ديال les résultats. اذا هنايا مطلوب مني انني الاشاره ديال الجداء واش هو موجب ولا سالب. اذا اش قال لي؟ يكفيني انني نحسب عدد الاشارات السالبه اللي كاينه في الكالكول ديالي، يعني في العمليه، ومن ثم نستنتج الاشاره ديال الخارج اللي غادي يخرج لي. ما فهمتش بحالاش بحال هكا. اذا اولا سي غنعطيو ومن بعد نفسرو. اذا هاد الحاله هذا شرط سي لو نومبر دي سين الموا اي بير. اذا كان عدد ديال الاشارات الناقص بير يعني زوجي، 2 4 6 8 يعني زوجي، الوغ لو ريزولتا دو ا صافي، يعني لي ريزولتا ديال لا سوم لو سين لا ريزولتا اي ا لو سين بلس او اونكور بوزيتيف. اذا الا كان عندي هنا اللي بغينا نفهمو، الا كان عندي العدد ديال الاشارات السالبه بير، اذا لا ريزولتا ديال لو كوسيون ديالي ولا تتكون مالها موجبه، اولا كنقولوا لا ريزولتا اي بوزيتيف. اذا الخارج ديالي كيكون موجب. علاش؟ لان عندي المجموع ديال العدد ديال الاشارات ناقص هو عددا زوجيا بير. الحاله الثانيه ديالي ها حنا نحسبوهم، غادي نجيو نحسبوا شحال من ناقص عندنا. 1 2 3 4 5 6. اذا 6 ديال لي سين موا اذا هو بير عدد زوجي، وبالتالي ليكواسيون ديالنا كلها راه هي بوزيتيف حيت عندنا 6 ديال لي سين، و6 هو عدد زوجي يعني بير. غادي نمشي للكا الثاني. سي لو نومبر الموا اي ان بير، الا كان عندنا المجموع ديال الاشارات السالبه ان بير يعني فردي، اشنو كنقولوا؟ لا ريزولتا دو ا لو سين موا، او كنقولوا لو برودوي او لا ريزولتا نيجاتيف. اذا الخارج ديال العمليه كيكون نيجاتيف، كيكون فيه ناقص. مثال هذا الشكل هذا غادي نحسبوا هنا شحال عندنا. عندنا 1 2 3. اذا عندنا 3 سين موان. اذا 3 سين موان هذا كيعني ان 3 ان بير، وبالتالي ملي غادي نحسبوا هذا الحساب كامل غادي يخرج لنا واحد لا ريزولتا اللي هي نيجاتيف. اذا كنتمنى انكم فهمتوا مزيان هاد لو كور
وهذا الشيء اللي كاين بالنسبه لهاد الفقرتين. الفقره الاولى اللي هضرنا عليها اللي هي جداء العددين، والفقره الثانيه اللي هي اشاره الجداء. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. تبعوا السلسله ديال الشرح ديال الدروس الرياضيات. انا بالنسبه لي راه مصلحه ليكم وكتفهمكم مزيان. اذا ما نطولش عليكم، خليتكم على خير، تصبحوا على خير، السلام عليكم.